بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ازيكم يا حلوين في كل مكان؟ عاملين ايه يا رب تكونوا دايما بألف خير. طبعا النهارده الفيديو بتاعنا جديد وتكمله طبعا لسلسله الفيديوهات بتاعه الفراخ اللي احنا قدمناها قبل كده. انا طبعا قدمت لكم الفيديو في استقبال الفراخ الاول، يعني ازاي بتعملي ايه ده طبعا لاي حد عايز يربي في البيت او تربي فراخ في البيت او تعملي دوره في البيت، انك تكسبي منها فلوس او كده، يعني تمام. يعني ايا كان انك بتربي في البيت او بتعملي دوره جديده، او مشروع في البيت تكسبي منه، ما فيش فيها اي مشكله خالص. طبعا في ظل الغلا اللي احنا فيه، انا قدمت لكم الفيديو بتاع استقبال الفراخ والدوره الجديده بتعملي ايه وايه الحاجات اللي بتخلي معاكي الفراخ تبقى كويسه وما تعياش منك. كل الكلام ده احنا اتكلمنا معاه مع بعض في الفيديو اللي فات بتاع استقبال الفراخ. النهارده طبعا النهارده هوريكم عمر الفراخ من 10 ايام ل 15 يوم. يعني انا معايا في الفيديو نوعين من الفراخ، عمر 10 ايام زي ما احنا شايفين، وفي عمر 15 يوم. طبعا بعد ال 15 يوم بتلاقي الفراخ اتحولت بطريقه مختلفه تماما. يعني طول ما انت بتاكليها ال 15 يوم الاولانيين، ال 15 يوم التانيين بتلاقي تغيير في الفراخ، تغيير كامل شامل في الوزن وفي الحجم وفي كل حاجه، ماشي. طبعا في نوع العلف كمان بتغيري في نوع العلف. احنا كنا بناكل في الاول علف سمسم، اللي هو الباد الحبايه الصغيره اللي هي السمسم دي، طول ما هم صغيرين. بعد كده بعد ال10 ايام تبداي تغيري للوسط، اللي هي الهرمن الوسط. انا باكل اللي هي الهرمن الوسط 25%، تركيز 25%، تمام. طبعا احنا شايفين الفراخ بسم الله ما شاء الله، هي حجمها حلو جدا. طبعا الكاميرا مش جايبه الحجم الحقيقي. الفراخ حلوه جدا، الحته نظيفه زي ما احنا شايفينها اهون. وزي ما قلت لكم عامل مهم جدا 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 جدا، يعني من اهم العوامل المكان ثم المكان ثم المكان. المكان كويس، المكان نظيف، ما فيهوش رطوبه، نظيف، ما فيهوش اي ميكروبات تكون معقمه. وطبعا احنا قلنا الكلام ده كليته في الفيديو بتاع استقبال الفراخ، ماشي. فمش يعني مش بقول لكم تاني ليه، عشان الموضوع ده مهم قوي قوي يا جماعه. اولا الفراخ بتبقى معاكي كويسه جدا، صحتها حلوه جدا، ما بيحصلش اي امراض، ما بيحصلش اي حاجه. شايفين الفراخ بسم الله ما شاء الله دي واكله طبعا. الفرخ حجمه كويس على يومه. الفراخ اللي قدامنا طبعا ده عمر 10 ايام 11 يوم، تمام. برضو في اخر الفيديو هتلاقي فيه فراخ عمر 15 يوم، ماشي. شايفين الفراخ طبعا زي ما انتم ملاحظين، انا حاطه معاهم فراخ بلدي، ما فيش اي مشكله خالص. ممكن تحط معاهم فراخ بلدي، ما فيش عادي، يعني ما فيش اي مشكله. طبعا الدوره بتاعتي انا النهارده زي ما قلت لكم عمر 10 ايام 11 يوم، ماشي. غيرت لهم العلف زي ما انتم شايفين اهون. دي العلف الوسط، العلف الوسط. طبعا الحته نظيفه زي ما احنا شايفين برضه اهون. النشاره حلوه قوي هم. شايفين الحصله بتاعت الفرخ، شايفين الفرخ اصلا شكله عامل ازاي. طول ما الفراخ يعني نايمه بعيد عن بعض، بعيد عن بعضها كده، مش ملمومه على بعضها، يبقى المكان مهوي والمكان جميل، متدفيين زي الفل. طبعا مش مربيين يعني طول ما الفرخ مش مربي ريش بالشكل ده تعرفي ان هم حلوين وصحتهم حلوه. انا طبعا ما بعتمدش على الادويه، يعني بحب قوي قوي ان انا اربي من غير ادويه. طول ما الفراخ عندي صحتها كويسه وحلوه وماشيه زي الفل خلاص تمام. بس بعتمد ممكن بقى على الحاجات الطبيعيه زي البصل، زي الثوم، زي الليمون. الحاجات دي كلها طبعا كلها حاجات حلوه، حاجات بتحافظ عليهم، حاجات اصلا بتحافظ من البرد او نزلات البرد. كل الحاجات دي كلها، الحاجات الطبيعيه دي كلها حاجات حلوه قوي قوي. بس انا طول ما الدوره بتاعتي الحمد لله سليمه وماشيه وزي الفل خلاص، انا ما بحتاجش اي حاجه. شايفين الفرخ بسم الله ما شاء الله، الله اكبر، اللهم بارك يا رب. شوفوا الفرخ نايم بياكل وهو نايم، يعني شايفين اهو. طول ما الفراخ زي ما قلت لكم ده حاجه مهمه جدا جدا. طول ما الفراخ بعيده عن بعضها ومش ملمومه على بعضها بالشكل ده، يبقى المكان كويس، المكان نظيف. تاخدي فراخ بسم الله ما شاء الله. اولا انا ما بحاولش ان انا اجيب علاج كتير. ليه؟ انا متابعه حجمهم، متابعه حمامهم، البراز بتاعهم شكله ايه. طول ما هم كويسين، اما بلاحظ حاجه طبعا بروح على الصيدليه على طول. لكن هم طول ما هم حلوين زي الفل معايا كده، بتذبحي بقى الفرخه والله العظيم يا جماعه اقسم بالله انا بذبحها تقولي ده بلدي.
تقولي ده بلدي. اولا لا هرمونات ولا اي حاجه من اللي بياخدوها ديت. الفراخ متربيه عندك في البيت، وانا بنصح لكل يربي في البيت طبعا، لان فعلا تربيه البيت بامانه وعن تجربه بجد ما يعلاش عليها، ما يعلاش عليها ابدا ابدا، لا في الطعم ولا في الريحه ولا في الطبيخ ولا بصوا لا في اي حاجه خالص حقيقي يعني. فانا بتمنى طبعا كل المعلومات وكل الحاجات اللي احنا قلناها النهارده. طبعا احنا شايفين زي ما احنا شايفين اهو، دي الفراخ عمر 15 يوم. شايفين في تغيير طبعا في الحجم من الفرخ اللي فات للفرخ ده. طبعا شايفين الفرخ برضو اهو مش مربي ريش. طول ما هو مش مربي ريش تعرف ان الفرخ ده هيملى معاكي وهيجي معاكي وهيبقى صحته حلوه قوي قوي قوي. وطبعا اللون الاحمر في لحمه الفراخ يكون الفرخ لونه محمر مد للحمار مش مد للزراء، فاهمين؟ طول ما الفرخ معاك كده تعرفي ان الفرخ صحته حلوه وزي الفل. طبعا انت بتتابعي عندك الفرخ اذا كان بيكح، اذا كان صدره نفسه مش كويس، انت بتبقي شايفه الوضع قدامك. يعني انا بحكم ان انا بربي على طول وعارفه يعني الوضع بيبقى ازاي عندي، فبعرف اذا كان الفرخ ده كويس صحته حلوه، الدوره كويسه ماشيه تمام ماشيه تمام خلاص. ان شاء الله بتمنى الفيديو يعجبكم، واللي يعجبه طبعا الفيديو والمعلومات اللي احنا قلناها واي استفسار انا تحت امركم في الكومنتات. وان شاء الله اشوفكم على الف خير فيديوهات جديده مع ام احمد، ومع الف سلامه.